السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يوم جديد ويوم سعيد علينا وعليكم يا رب. والنهاردة يومنا سعيد جدا، يوم هعمل فيه القطايف. انا بحب القطايف قوي. هقول لكم النهاردة ان شاء الله على العجينة الممتازة، عجينة الكنفاني زي ما بيعملها بالظبط، اللي هو بتاع الكنافة، اللي بيبيع الكنافة والقطايف. دي العجينة بتاعته المثالية. جربيها ان شاء الله مش هتندمي. جربي بس بنفس المقادير اللي هقولك عليها وبنفس التكنيك، هتعملي احلى قطايف وهتوفري. القطايف السنه دي بتلعب في رينج 60 و70 جنيه للكيلو، فطبعا كتير قوي. زي ما انت شايفه كده انا عامله القطايف زي العسل، شايفين اللون بتاعها والقرمشه، وهفتحها لكم من جوه كمان هتبقى عامله زي البغاشه. يعني شوفوا كده لما تتفتح دلوقتي، ما شاء الله من جوه طريه وهشه جدا، ومن بره هتلاقيها فيها قرمشه. بس اتبعي المقادير اللي هقولك عليها والخطوات، وان شاء الله هتعملي احلى قطايف في البيت وما تشتريهاش تاني. واحنا لازم نوفر ونبقى ملوك التوفير، وكل سنة وانتوا طيبين، وكل سنة وانتوا بألف خير. شايفين كده؟ دي التسوية بتاعتها من فوق ومن تحت. هقولك برضو هتعملي ايه في التسوية بتاعتها بطريقة ان شاء الله تطلع معاكي قطايف مضمونة 100%. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبدأ الفيديو بتاعنا ونبدأ بالمقادير. معايا كوبايتين ونص دقيق، ومعايا معلقة صغيرة خميرة، مش هنكتر خميرة، ومعلقة او معلقتين صغيرين من السكر. طبعا في حاجة هنا ما تصورتش، اللي هم معلقتين كبار ممسوحين من النشا، ومعلقة صغيرة من البيكنج باودر، ورشة ملح. دول ما جوش في التصوير. يبقى كده المقادير من اول وجديد: كوبايتين ونص دقيق، عليهم معلقة صغيرة خميرة فورية، معلقة صغيرة بيكنج باودر، ومعلقتين كبار ممسوحين من النشا، وذرة ملح. هحط عليهم 3 كوبايات من الدقيق، من المية، اسفة. هنحط على الكوبايتين ونص دقيق 3 كوبايات من المية، بنضيفهم بطريقة تدريجية لان مش كل دقيق زي التاني. انا الدقيق اللي انا شغالة بيه ده اللي هو البيكي بيكر بياخد سوائل معايا، يعني جربته في كذا حاجة بياخد سوائل. ممكن الدقيق اللي انت هتستخدميه ياخد كوبايتين ونص مية، ياخد 3 الا ربع مية. فانتي هتحطي في الاول كده كوبايتين ونص مية، وتبتدي تضيفي بقية الكوباية التالتة تدريجيا لغاية ما القوام بتاعك يبقى عامل زي قوام الكريب، ولا هو تقيل ولا هو خفيف. ده قوام القطايف المظبوط. تمام كده. بعد ما بنخلص وبنضربها كويس او بالمضرب، عايزه تعمليها في الخلاط براحتك، بالهاند بلندر اللي يريحك. هروح مصفياها بالمصفى عشان لو في اي تكتلات للدقيق يعني ما تبقاش موجودة معايا. وهسيبها على جنب. لو في الشتاء هتسيبيها من 25 ل 30 دقيقة يعني حوالي نص ساعة. ولو في الصيف مش هتاخد معاكي ربع ساعة، هتلاقيها هي مش هتلاقيها خمرت ولا ارتفعت. انت هتلاقي بس فيها اخرام كده، هتلاقي العجينة خرمت معاكي، فخلاص هي كده تبقى ارتاحت واختمرت. دلوقتي بقى هسخن طاسة تكون تيفال، يعني ما بتلزقش. هسخنها قوي، هخلي النار عالية لحد ما الطاسة بتاعتي تسخن، وهبتدي اخلي النار بعد كده اوطيها تبقى نار متوسطة، وابتدي انزل بالخليط معايا زي ما انتوا شايفين. هستنى لحد ما العجينة من فوق تختفي، يعني هلاقيها خرمت كده زي ما انتوا شايفين. ولون العجين الابيض بدأ يبقى مصفر، يعني مش هيبقى فيها، هي مش هتغير لون من فوق، هي بتاخد لون بس من تحت. وحاولي تخلي لونها اشقر كده، يعني ما تقسيش عليها في اللون من تحت، عشان لما تيجي تحمريها ما تاخدش معاكي لون زيادة. هي مجرد ما العجينة تختفي من فوق وانتي بتسوي، يبقى كده خلاص هي استوت معاكي وتشيليها. وده شكلها كده بعد ما خلصت. دي الكمية اللي طلعت لي من كوبايتين ونص دقيق. زي ما انتوا شايفين ما شاء الله التسوية من فوق ومن تحت. يمكن دي خدت تسوية زيادة، لانك اوقات بتحس ان الطاسة بردت شوية، ما بتديكيش لون قوي، فبتروحي معلية النار سنة تاني. ممكن تروح واحدة واخدة معاكي لون زيادة، مش مشكلة. انت هتظبطي النار زي ما انت شايفة. بس في النهاية هتطلعي شوية قطايف زي العسل، وبكوبايتين ونص دقيق، يعني مش جايين حتى نص كيلو. وهتعملي احلى قطايف، هتطلع لك فوق النص كيلو قطايف. انا النهارده هحشي ببلح بتمر، وعامله خليط من جوز الهند والزبيب والسوداني. عندي القوالب دي بتاعه القطايف، دي قوالب جاهزه بحط فيها لوحده القطايف كده، واحط الحشوه واقفل عليها. بتروح عامله لي القطايف ليها شكل من فوق كده مكشكش، وبتقفلها لي كويس جدا. طيب انت ما عندكيش القوالب دي، هتقفليها بايدك عادي جدا. انا عملت معاكم 2 بالقوالب، وهكمل معاكم بقية الكمية بإيديا، علشان لو في واحدة
ما عندهاش القوالب دي تشتغل عادي. والقالب حطي الحشوة فيه تكون مناسبة عشان القطايف ما تفتحش منك وانت بتقفلي القالب. تمام، زي ما انتوا شايفين كده القطايفايه واخده من فوق شكل كرانيش كده، شكلها جميل قوي. دلوقتي بقى هعمل معاكم ده القالب الكبير اللي انا استخدمته في الاول. الطقم ده كنت انا جايباه 3 قوالب كده ب3 مقاسات، كل مقاس شكل. ده القالب الاصغر من الاولاني، برضو عملت بيه واحده. ودلوقتي هشتغل معاكم بقيه الكميه بايديا، وبتقفل معاكي كويس جدا. بس زي ما قلتلك خدي المقادير دي بالظبط، المقادير دي بتاعه كنفاني، بتاعه الراجل بتاع القطايف نفسه اللي انت بتشتري منه في الشارع، دي المقادير اللي هو شغال بيها. تمام، استخدميها واستخدمي التكنيك اللي انا قلتلك عليه في التسوية وفي التخمير وفي كل الحاجات اللي انا قلتلك عليها في الفيديو. ان شاء الله هتطلعي احلى قطايف تاكليها من ايدك وتبقى زي العسل. كده خلاص انا خلصت حشوة القطايف كلها، الكمية كلها. انا ما جبتلكوش الشربات هنا بقى. هسخن الزيت، يعني قبل خطوة الشربات انا كده سخنت الزيت وهبتدي اقلي القطايف. شايفين لونها ما شاء الله تحفة. الشربات انا عاملاه معاكم في فيديو قبل رمضان، عاملة الشربات بتاع الشهر كله. هنزل لكم الفيديو بتاعه في صندوق الوصف وفي البطاقات من فوق، ازاي تعملي شربات تقيل. القطايف بتاخد شربات تقيل وبارد علشان ما تطرش معاكي، لان لو الشربات خفيف او سخن للقطايف هتلاقيها طريت معاكي وبقت عامله زي العجينه. الشربات انتوا شايفين اهو اللي انا بطلع فيه القطايف دلوقتي، اللي انا عاملاه معاكم قبل رمضان. وعامة لو انت حابة حتى مش عايزة تشوفي الفيديو او مكسلة، شربات القطايف بيكون عبارة عن كوبايتين سكر وكوباية واحدة مية وذرة ملح ليمون وعصرة ليمونة. هتسيبيهم يغلوا على البوتاجاز لحد ما تلاقي قوامهم تقل معاكي كده. انت هتعرفيه كل شوية بعد ما يغلوا ب10 دقايق كده. انا كده رشيت الاول على القطايف شوية جوز هند. يا رب تكون عجبتكم. هتسيب الشربات يتقل معاكي وبعدين تسيبيه يبرد وتسقي بيه القطايف. تمام، كل شويه خدي من الشربات شويه وسيبيهم يبردوا في المعلقه وشوفي القوام تقل معاكي، اطفي على الشربات. اشوفكم في فيديو جديد، مع الف سلامه.